بالبداية انا حزين لان نزلت المشاهدات كلش كلش. كذب اصلا ولا مهتم. المهم نقمز بنص الموضوع، لا عبالك يغرك منظر المتسول، اذا تشوفه فقير يا عزيزي المشاهد ماكو غيرك الفقير. لعلمك المتسول يجني 800 دولار باليوم، يعني يقدر يشتري رولز رويس باقل من سنه. باختصار احنا ما ظالمين المتسول، احنا ما ظالمين الا نفسنا، لان اساسا المتسول عايش احلى عيشه، اصلا عايش احسن مني ومنك، باستثناء اللي حالتهم مو زينه. yep، يعني هم بيهم مجتمع كامل، بيهم الفقير والغني، بيهم اللي ما يحتاج يتسول اصلا بس هو يتسول عادي. اصلا كلنا ندور الرزق الحلال والمال الحلال، اهم شيء الحلال. لازم ننطي الاشخاص فرصه على مود يجمعون المال الحلال ونجمع احنا همين، فسوي اشتراك خلينا نجمع المال الحلال، لان المشاهدات شويه نزلت ونزل المال الحلال. مو قلت كل يومين والثالث مقطع؟ انشب. اي المهم قررت انه اسحب كلامي لان شغل مونتاج وتعب كلش كلش كلش، فكل 5 ايام مقطع او اقل او اكثر ما ادري، باي وقت تحضر. بس تخيل المتسول ياخذ من كل بيت ربع او 500 او 1000، اقصى حد ممكن 5000، والمنطقه بيها مليونين بيت، يعني المتسول اغنى من ايلون ماسك. بس السؤال الغريب العجيب، وين يودون الفلوس؟ لحد هسه ما استوعب وين يودون الفلوس. وين يعيش المتسول؟ المتسول يعيش في قصر او بيت. اعرف متسول من هذيك الدوله اللي ما اريد اذكر اسمها كذي بالاردن، عنده سيارتين ومؤسسه فرديه، يعني باختصار مو بس طاق، سوبر طاق. لكن السؤال، هل ضميره مرتاح؟ دايم طبعا مرتاح، عنده فلوس، اي واحد عنده فلوس مرتاح. اتكلم عن ايلون ماسك. ايلون ماسك من اغنى الرجال بالعالم، ثروته تقدر ب 190 مليار دولار، يعني يقدر يشتريك ويشتريني. اي خلينا ننتقل للتكتيك لان المحتوى خلص. يشرب مي من الغوري مباشرة، يذكرني بشخص، يعني شبيك اخي؟ معقولة ما عندكم قلاصات؟ بعدين شوف نظرة هذاك، مبين عليه مجبور. اذا مخطوف ارفع ايدك او سوي حركة ام سيف، وهنا راح نجي نتقدم نساعدك كي يعم الامن والامان والسلام. What the fuck؟ زين زين يسوي what؟ ليش تفل المي؟ السؤال الثاني، على من تفل المي؟ على اساس هذول كوكب الصين والتطور، عشت عمري وانا كنت اعتقد ان الصين كوكب التطور، طلعوا يشربون من الغوري ويبزونه. What the hell؟ احب اوجه رساله لاخواننا الصينيين، تشونغ تان تشين تشونغ تشونغ تان تشانغ تشانغ تشانغ، ما ادري ايش قلت بس المهم اتوقع هاي حكمه او ما شابه. ادري المقطع تسليك بس okay ما عندي وقت. لا تنسى السبسك سبسك سبسك، بس bye.